حدثت هذه القصة في أحد المدن اليابانية. كان توماس طالباً في الجامعة، وكان مجتهداً ومتفوقاً في دراسته. في أحد الأيام عاد توماس إلى بيته، تلقى اتصالاً من عمه يخبره أن والده قد تعرض لحادث في الطريق. أهلا توماس، لقد تعرض والدك لحادث في الطريق ونحن متجهون به إلى المستشفى. حزن توماس على مرض والده كثيراً وبكى، وتكالبت عليه ظروف الحياة. قرر توماس ترك الجامعة وأخبر أمه وأخاه. توماس، هل أخبرت أمي بترك الجامعة؟ أفكر في ترك الجامعة، سأبحث عن عمل. ولماذا تترك دراستك؟ أنت طالب متفوق يا بني. لم أعد أحتمل، أصبحت الآن مسؤولاً عنكم في غياب والدي. سالي فتاة جميلة أحببها توماس، وهي زميلته في الجامعة. كانا معاً معظم الأوقات ولا يتركان البعض. وفي ذات يوم اصطحب توماس سالي وذهبا معاً إلى المقهى. لماذا تريد ترك الجامعة؟ ولماذا تريد البعد عني؟ لم أعد أحتمل مصاريف العائلة، سأبحث عن عمل ولن أتركك يا سالي، فأنا أحبك كثيراً. أقنع توماس سالي بتركه للجامعة والبحث عن عمل. ودع توماس زملاءه في الجامعة ويبدو حزيناً وهم كذلك. إلى اللقاء يا توماس. لماذا ترك الجامعة؟ هذا يوم حزين. تفرغ توماس لخدمة إخوته الصغار، فيذهب معهم إلى الأسواق وإلى الحدائق. ويساعدهم في تحصيلهم الدراسي، وكان سعيداً جداً بهذه المهمة في غياب والده المريض. بحث توماس عن عمل وبرفقته سالي، ولكنه لم يجد، فقد اصطدم بشروط العمل وهي الشهادة. في يوم من الأيام، وبينما كان توماس وسالي يسيران معاً في أحد شوارع المدينة، وجدا لوحة دعائية مكتوب عليها: إذا كنت تريد تغيير حياتك فعليك أن تغير من نفسك. قرر توماس الاعتماد على نفسه ويغير من سلوكه ويعود إلى جامعته بعد تحسن صحة والده وخروجه من المستشفى. فرحت عائلة توماس بعودة ابنهم للجامعة. بعد تفكير عميق، قرر توماس العودة للجامعة وإكمال دراسته. بدأ توماس في الاجتهاد ومراجعة دروسه حتى يعود كما كان طالباً متفوقاً. أنا سعيد جداً بعودتك للجامعة يا توماس. كم أنا سعيدة بعودتك للدراسة يا بني. استقبل طلاب الجامعة صديقهم القديم وفرحوا بعودته لمقاعد الدراسة. ومرت سنوات الدراسة. تخرج توماس وزملاؤه من الجامعة واحتفلوا بتخرجهم، وبدأ البحث عن المستقبل الوظيفي. وبعد بحث طويل وجد توماس وسالي عملاً مناسباً لهما. فقد تم اختيارهما للعمل في إحدى شركات البناء في المدينة، مهندسين معماريين، وكانا سعيدين في عملهم. قرر توماس وسالي الارتباط معاً. تقدم توماس للزواج ممن أحبها، وكانت له شريكة حياته الدراسية والعملية والأبدية. تزوج توماس بحبيبته وأقام حفلاً ضخماً حضره الجميع، وكانت ليلة لا تنسى. كان توماس حريصاً على أسرته في غياب والده، حتى على حساب دراسته ومستقبله. كان شاباً لطيفاً أحب الجميع فأحببه الجميع. تعلم توماس أن تغيير الحياة يبدأ بتغيير السلوك، وأن لا يأس مع الحياة ولا حياة مع اليأس.